وداعًا شهادات ال19%، إصدار شهادات أعلى بالبنوك 65%، وشهادة جديدة الأعلى من بنك الأهلي وبنك مصر. تعال نشوف التفاصيل، بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد، وما تنساش تاخد جولة في القناة فيها كل ما يخص البنوك واستثمار أموالك أفضل استثمار. وما تنساش تشارك الفيديو على كل أصحابك لتعم الفائدة. بعد اللايك والاشتراك في القناة تعال بينا نشوف الفيديو الجديد. لأن حاليا بعد اتفاقية مصر والإمارات وتبادل 5 مليار إماراتي ب42 مليار جنيه مصري، وأيضا من أجل ارتفاع التضخم الحالي اللي وصل أكثر من 40%، فهنا دائما بيبدأ البنك المركزي بالتدخل ويسحب السيولة النقدية من السوق. وأيضا البنك طرح منذ أيام ودائع ثابتة العائد بقيمة 150 مليار جنيه لأجال 7 أيام، على أن يتم استحقاقها يوم 3 أكتوبر 2023. وقبلت وزارة المالية 150 مليار جنيه بعائد 19.75%. والودائع المربوطة هي إحدى أدوات ضبط السوق المصرفي، وأيضا إدارة حجم السيولة النقدية بالسوق، وامتصاص الزائد لدى الجهاز المصرفي، وبتخفيض المعروض من النقد من السوق المصرفي ضبط التضخم. وأيضا من أهم الأدوات وهي إصدار شهادات، وتكون شهادات بعائد مرتفع تجذب العملاء إلى البنوك لتقليل السيولة في السوق المعروض، ويكون بعائد مرتفع، إما شهادات ثلاثية أو شهادات استثنائية لمدة سنة زي اللي شفناه أمس. فبدأنا نشوف شهادات تطرح لأول مرة بعوائد لم تكن موجودة. أصدرت شهادة بعائد 65%، مدة الشهادة بيكون 3 سنوات. تصدر الشهادة بالجنيه المصري والعائد بيكون 65%. الحد الأدنى لربط الشهادة هو 5000 جنيه ومضاعفات ال1000 جنيه وبدون حد أقصى. دورية الصرف للشهادة بتكون في نهاية المدة، يمكن استرداد الشهادة بعد مرور 6 شهور، وهي تعتبر هي أعلى عائد مطروح حاليا. وبتصدر في البنك العربي الأفريقي اللي كان صدر شهادة ال40%، بس كان العائد هنا بيكون مقدما في ال40%، أما العائد هنا بيكون في نهاية المدة. وهي تعتبر أعلى شهادة في البنوك العاملة في مصر حاليا، وأكبر من شهادة البنك الأهلي وبنك مصر، هي شهادة 19% الشهرية. ويمكن أيضا نشوف شهادات الأيام القادمة في البنوك وفي تنافس. فما تنساش تتابعنا على القناة وتشارك الفيديو على كل أصحابك لتعم الفائدة. ما تنساش اللايك علشان خاطر يظهرك الفيديو القادم هام جدا.